à jour ou bien modifier par exemple. Ça marche? Eh bien, modifier. Très simple. ونجينا نعيط عاوتاني نعيط على لا ميثود اللي كنعمر بها اللي كاينه او نيفو ديال ليست دي ليفر اللي كتعاود تعمر ليا بيان سور كلشي باش ما نعاودش نبقى ناجوتي او نيفو ديال باش ما نعاودش ندير الميزاجور او نيفو ديال داتا جريد فيو ديالي. دونك في لو مود ديكونيكتي غنتهناهم بزاف د الحوايج. دونك غنمشي لهنا نعيط على هاد لا ميثود هادي نصيفط معها لي بارامتر هما هاد. سي تري سامبل واضح البرانسيب. دونك ندير دابا كنترول اف 5 ونيسايي. دونك عندي مثلا انا غلطت في هنا بغيت ندير باغ اكزومبل النجم مثلا لوتور هو النجم لو نو باغ اكزومبل هو البي اس 4 مثلا لو بري مثلا ندير له هو 10000 درهم ولو نومبر دو باج كنت باغي ندير 3000 وبغيت ندير 300. دونك لاحظوا معايا غندير موديفي قال لي لو ليفغ بيان موديفي. الا مشينا لو ليفغ غنلقاو بلي فريمون ها هو موديفي. ها هي بي اس 4 النجم ها لو بري وها 300 اللي اجوتي ديال لو نومبر دو لي. سا مارش سي تري سامبل. ونقدروا نديرو حتى بالنسبه لا سوبريسيون درنا دوموند دو كونفيرماسيون ديال لا سوبريسيون نقدر نديرها حتى او نيفو ديال لا موديفيكاسيون. دونك نشد هذاك لو كود ونجي لهنايا. دونك قبل ما يمشي يدير ابليكي هنايا نجي نقول له نديكلاري واحد ديالوغ ريزلت اولا قبل كاع من انستونسي او نيفو ديال هنايا ندير نجي هنايا ونجينا نقول له ديالوغ ريزلت ديالوغ ونعطيه واحد الميساج دو كونفيرماسيون. الا قال لي نو روتورن يعني ستوب هنا ستوب ما يقراش ليا لو كود ديالي اللي لتحت. دونك لاحظوا معايا دابا غنمشي وغندير كنترول اف 5 غنمشي باغ اكزومبل مثلا انا كنت غير كنافيغي مشيت كليكيت على موديفي دونك قال لي كونفيرماسيون. الا قلت ليه نو ما غيدير ليا حتى شي موديفيكاسيون. سا مارش مزيان. بالنسبه لهاد لا لين هادي اللي ماجوتيا بار ديفو في الداتا جريد فيو نقدروا نحيدوها بواحد لا بروبريتي. نمشيو للود ونقول له هنايا ديس بوين سيلي الداتا جريد فيو وكتب ليا كاينه واحد لا بروبريتي سميتها allow users to add rows. هذه غنخدموا بها في لو مود ديكونيكتي باش كتكون ديما اون لين خاويه كنخدموا بها حيت هذه غتعطينا ايرور. دونك لاحظوا معايا هذه غتشكل لنا ايرور في لا سيليكسيون. هنا كنسيليكسيوني عادي ولكن الا جيت سيليكسيونيت هنا دونك لاحظوا معايا شنو كيعطيني. دونك هنا ما كيعطينيش لو دروا علاش لان ما عنديش الكونتنت هنايا. سا مارش. دونك هذه نحيدها او نيفو ديال لو مود كونيكتي. دونك كنجي ندير des.dgvbox بوان لا بروبريتي كي سابيل allow user to add rows يعني اوتوريزي ليوتيليزاتور انه ياجوتي ليا دي لين. دونك نعطيها فولس ولكن هنا صافي ما نديرش له ناقص جوج غنعطيه ناقص واحد حيت حيد ديك لا لين. سا مارش. ولكن هادشي هذا خص يكون قبل هنايا باش نعطيه ناقص واحد. دونك ندير كنترول اف 5 ها هو لاحظتوا معايا هو حيد ليا لا لين ما بقاتش هنايا والاي دي هو جينيرا اوتوماتيكمون. Ça marche? Ok, donc هذه هي البوطون موديفي مزيان. درنا لاجو درنا لا سوبريسيون ودرنا كيفاش ندير نوفو كيفاش نديرو ليستي. دابا نديرو لا بوطون اللي هي ندير واحد سيرش او لا ريشيرشي على شي حاجه. دونك ندير واحد زون دو تكست نعطيو ليوتيليزاتور يلو دروا انه يسيزي الاي دي. فوالا نقدروا نريشيرشيو بيان سيغ او نيفو ديال باش نمشي لي بروبريتي نقدروا ريشيرشيو او نيفو ديال داتا جريد فيو بيان سور مي سي ميو نتعلموا كيفاش نديروا واحد الريشيرش او نيفو ديال لا باز دو دوني. دونك سميها بي تي ان سيرش ونجي هنا نقول ليه شيرشي. سا مارش. نجي هنا نعطيه الاي دي باش يغوشيرشي مثلا نديرو غير بالاي دي. سا مارش. نسيزي ليه الاي دي هنايا ونكليكي على بوطون ريشيرشي ويقول لي واش كاين ولا ما كاينش. الا كان يسيليكسيوني ليا في الداتا جريد فيو او لا يافيشي ليا الكونتنت اللي كاين ديالو او نيفو ديال او لا يافيشي ليا لي زانفورماسيون ديالو اون جينيرال. واضح البرانسيب؟ فوالا. دونك نجي لهاد الريشيرشي هادي قبل ما نمشي للريشيرشي حنا عارفين ملي كنقولوا اننا نريشيرشيو كنجي كندير واحد سيليكت ايطوال فروم بوكس وكندير واحد الوير اي دي باي اكزومبل يساوي 5 وندير كومبيلي ولا اكزيكوتي. دونك لاحظوا معايا عطاني لا طابل فيد. الوغ انا غنمشي ندير واحد اس كيو ال داتا ريدر
ونحط فيها لي زانفورماسيون ونخدم بواحد لا بروبريتي اللي سميتها هازروز. الا كان فيه دي لين يقول لي راه كاين، ما كانش غيقول لي بلي ان هذا الشيء هذا لو ليفر ريشيرشي نيكزيست با. دونك لاحظوا معايا غنشد هاد لا روكيت هادي ندير لها كوبيي، نمشي لو نيفو ديال شيرشي نديرها هكا باش ما نكثرش الكود، نمشي للموديفي وناخذ لو كود ديالي فين هو. دونك هو هذا باش ما نعاودش. دونك نشد هاد لابارتي هادي، نقدر ندير هادشي جلوبال، دونك نقدر نديرو ستوندار مي نخليو من بعد. ونجي هنايا ندير كوم سا ونجي ندير له ها هي لا روكيت ديالي كوبيي كولي ونقول له وندير شي بارامتر اروباس بي. نحيد هاد لي بارامتر كاملين، نخلي غير اللي كاين في الزون دو تكست جديده اللي هي هادي بيان سور. نمشي ندير ليها بروبريتي نعطيها شي سميه، نقول ليه تي اكس تي اي دي سيرش باغ اكزومبل. نجي لهنايا ونقول له لا فالور ديالك كتاخذها من تي اكس تي اي دي سيرش سا مارش. دونك تما في كاين الاي دي، غنمشي ندير ليها واحد لا ريشيرش بيان سور وانا نحل لا كونيكسيون. وليكزيكسيون قلنا غترجع ليا سو فورما دون تابل. دونك اكزيكيوت مثلا الريدر باغ اكزومبل، دونك نخدمو بلا ميثود اكزيكيوت الريدر ونجي نقول لي اس كيو ال داتا ريدر ار دي ايكالا كوموند بون اكزيكيوت الريدر. مزيان. ونجي هنا ندير كونديسيون فوالا. دونك هنا ندير بي تري بيان. دونك هنا نجي ندير ملي يدير لي ليكزيكسيون نقول له اف كونديسيون الا كانت ار دي بوان هاز روز، الا كانت فيها دي لين اولا دي لين بيان سور الوغ كتب ليا هذاك اللين هذيك اللي كنهضروا عليها. دونك بيان سور غتكون فيها اون سول لين حيت الاي دي كلي بريمير، دونك غتكون لين وحده. دونك سي تري سامبل. شنو غنقول ليه؟ ندير له واحد الميساج بوكس، عارف لا بوكل غدور اون سول فوا، واحد الميساج بوكس ونقول ليه فوالا لو نون ديالو مثلا اونتي سلاش ان اولا فوالا لو نون. شنو هو لو نون؟ هو ار دي دو زيرو سا مارش ار دي دو ان دو ان ماشي دو زيرو. علاش قلت لي سيليكت ايطوال؟ دونك لو نون كاين هنايا لوتور لو بري اي لا باج. دونك فوالا ندير لي كوم سا وندير اونتي سلاش ان فوالا لوتور. شنو هو لوتور؟ كاين او نيفو ديال لا كولون جوج. سي تري سامبل. اونتي سلاش ان فوالا لو بري دو بوان كاين في ار دي دو 3 وعندي لو نومبر دو باج. دونك باج ونقول له ار دي دو 4. سي تري سامبل. ونجي هنا نشوف واش بصح هادشي. دونك هاهي 0 1 2 3 اي 4 سا مارش. البوكل غدور اون سول فوا. علاش؟ لان لو نومبر ديال لي لين غيرجع ليا دائما واحد. باغ اكزومبل درت له 1 ودرت اكزيكوتي غيرجع ليا اون سول لين. دونك انا عارف بلي لا بوكل غدور دو فوا. دونك اف ار دي بوان ها زيرو سير افيشي ليا، ولكن خصني نقول له ار دي بوان ريد. دونك نعطيه له دروا انه يقرا ليا من لوبجي ديالي اس كيو ال داتا ريدر. سينو ايلز ندير له ان ميساج بوكس ونقول له لو ليفر ريشيرشي نيكزيست با. دونك لو ليفر اللي الاي دي ديالو هو هذا اللي كاين او نيفو ديال des.txt id search.text n'existe pas. Ça marche. Et voilà, d'abord نديرو contrôle F5 نمشي نسيزي باغ اكزومبل 15 ونقول لي شيرشي، يقول لي لو ليفر الاي دي ديالو 15 نيكزيست با. نمشي نرشيرشي على اللي عنده الان، نقول لي شيرشي، يقول لي فوالا لو نون ديالو اش تي ام ال، ها هو، ها لوتور ديالو، ها لو بري ديالو، وها لا باج ديالو. واضح البرانسيب مزيان. وقبل نقدر ندير اف كونديسيون، حيت نقدر ندير واحد لا ريشيرش ونصيفط مع اون فالور خاويه. مثلا درت ريشيرش طلع لي يقول لي لو ليفر نيكزيستو با. علاش؟ لان الاي دي ما عطيتوش. دونك سي تري سامبل. نجي هنا في شيرشي ونجي هنا قبل ما يدير لي هاد لو تريتمون هذا نقول لي اف كونديسيون الا كان this.txt search.text.trim égale string.empty او لا .equals string.empty صافي روتورن دير ليا واحد ستوب هنا.
سا مارش. اولا عطينا ميساج قول لي كوم كوا بلي خصك تعمر. دونك لاحظوا معايا غنبقى ندير ريشيرشي ما عطينيش لو دروا باش ندير ليه واحد السيناتور كوم كوا راه خصك تعمر. ندير غير واحد نقول له سير ليا للتي اكس تي اي دي سيرش بوين وعطيها فوكس. ما مارش. نسد هاد لا لين هادي بيان سور ونحطها اونتر لي براكيتس. سا مارش. وندير دابا كونترول اف 5 ونقول له ريشيرشي. ها هو عطاني دونك خصك كوم كوا انك تسيزي. دونك ندير له باغ اكزومبل مول 7 ريشيرشي قال لي فوالا 7. ندير له مثلا 6 ريشيرشي ها هو 6. سي تري سامبل.